التعليم تطالب أولياء الأمور بسداد المصروفات في مواعيدها المقررة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لو أول مرة تشوفوا القناة أرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد نقدمه بإذن الله. تساءل عدد كبير من أولياء الأمور عن مصير القسط الثاني من مصروفات المدارس الخاصة بعد تعطيل الدراسة بالمدارس واعتماد الدراسة على التعليم عن بعد، وتخوف أولياء الأمور من توقف الدراسة بالمدارس خلال الفصل الدراسي الثاني مع استمرار تزايد أعداد الإصابات بكورونا. وأكد وزير التربية والتعليم الفني أنه لابد من دفع المصروفات، حيث أن المدارس الخاصة لديها التزامات عديدة منها سداد رواتب المعلمين وإنشاء البنية التحتية للتعليم والامتحانات الإلكترونية. وفي سياق متصل أعلنت وزارة التربية والتعليم الفني مد فترة سداد المستحقات المالية للقسط الثاني لأولياء أمور المدارس الخاصة والدولية للعام الدراسي الحالي حتى الأول من فبراير المقبل. وأوضحت الوزارة في قرارها أنه في حالة عدم سداد باقي القسط يتم إنذار ولي الأمر بعد 15 يوم من التاريخ سالف الذكر، وفي حالة عدم السداد يتم إنذاره مرة أخرى بعد 15 يوم. وإذا لم يسدد فيحق للمدرسة حجب نتيجة الطالب وتحويله إلى مدرسة حكومية رسمية مناظرة مع عدم منحه الشهادة الخاصة به بعد رفع اسمه من الكشوف الخاصة بالمدرسة التي كان مقيدا بها. وكان وزير التربية والتعليم الفني دكتور طارق شوقي قد قرر مد مهلة سداد المبالغ المتأخرة من المصروفات الدراسية المستحقة للمدارس عن العام الدراسي الماضي 2019-2020 إلى موعد غايته 15 نوفمبر 2020. وأوضح شوقي أنه في حالة عدم الالتزام بالسداد في هذا الموعد يرفع اسم الطالب من سجلات المدرسة وتتخذ إجراءات تحويله وقيده بمدرسة حكومية مع التزام ولي الأمر بسداد المبالغ المستحقة عليه لصالح المدرسة التي كان مقيدا بها.